هذا الضرب العصي والجلد، ما هي؟ خلاص. طيب قالوا لك ليش اخذوك؟ شو تهمتك كانت؟ قالوا لك ليش اخذوك؟ على كل شيء، بس الحمد لله رب العالمين. على كل شيء مثل شو قالوا لك؟ اللي فهمني حدد الشغله. الحمد لله. شو قالوا لك تهمتك بالضبط؟ على كل شيء. قال بدنا رئيس. رئيس شو؟ قالوا لك لمين تابع؟ هذا رئيس الحريري. قالوا لك انك انت تابع للحريري؟ بدنا اياه نحن. انت هن بدهم اياه؟ وقالوا لمين غير الحريري؟ قالوا لكم انتم تابعين لخدام؟ وشو قصة؟ كله كله. شو صاروا يقولوا لكم بالضبط؟ يسبوكم يعني، شلحوك؟ شلحوكم ثيابكم كلها؟ كل شيء. وشو صاروا يضربوكم؟ صاروا يضربوكم ويعذبوكم؟ ايوه عصاية. طيب وشو شو قالوا؟ في بيناتكم اطفال كثير؟ ايوه والله. هاي قديش يعني؟ هاي 12 سنة؟ 12 سنة ما عمرهم 12 سنة وكلهم عم يضربوهم. عوين اخذوكم؟ شحط يعني عند المحطة لهنيك؟ جماعة الجيش، الجيش ولا الأمن؟ المدني. خلوكم انتم تقعدوا تهتفوا للرئيس؟ لا. شو قلتوا لك؟ ما عندنا شيء. قالوا لكم بدنا رئيس العصابة؟ عددكم قديش كان عددكم؟ انت شو كانت تهمتك؟ انا حامل رشاش عم قوص العساكر. انت حامل رشاش عم تقوص العساكر، طيب وليش تركوك؟ ليش تركوني؟ والله هيك الله بده. لما تركوك شو قالوا لك؟ ما بنعرف. ما بتعرف. يدورونا. طيب. بالجبال. طيب بتعرف؟ يلزقوا علينا تاعون الجبال. انت بتعرف ليش قالوا لك؟ طيب قالوا لك بس تطلع، قالوا لك تحكي شيء ما بتحكي شيء؟ قلت له ما بعرف شيء، الله خلقه. ابدا. ها؟ ما بعرف شيء. قلت له ما بعرف شيء بين ما بعرف ولا واحد اسم. لا قالوا لكم كم في عدد؟ بتقدر تقول لي كم في عدد تقريبا؟ بدنا في كثير. كثير.